كانوا سرقه شديدة خلاص. على الاقل الانسان يمشي يقعد له في ضربات على الحيطة كده، ثاني ما فيها حرام يجيك. انا متاكد المحله دي ما فيها حرام والله صح. والله سبحان الله، هنا تقعد على حيطك والله ما فيها حاجة. السرقة دي والله برا بس، لكن تقعد جوا البيت سرقه شديدة. على الاقل ده تليفون بعد ده، لان دي الطاقية ذات ما يجي له حرامي نمرق. المحل دي ما فيها حرامي، واي كلام هنا ما فيها. لا بتزول. ها؟ وين قلت لك ايمن. ها يا عمار. ود الفقيه ما سرقوه. قلت لك ود الفقيه. هاي. سرقوك ولا شنو؟ لا ما سرقوني، ده الطاقية شال الهواء بس. كيف ما سرقوا تليفونك؟ لا في ايدك لا في جيبك. لا تليفوني في الشحن قاعد. الله يسرقوك. تعال هذول. هاي عجيبة يا اخي، تضحكوا علينا؟ والله انا ضربتي بسمة الا خدت عليكم، والله لا تكوسوا له جت رايحكم. هذول ما بتعرفون انا والله. ما عجبتني اليوم اذا ما ماسك له تليفونك يتوسط ويتفشخ ويقول لك كلام راح كبس الليلة. هذول والله هذول انا ذاته شفت عجبتني اليوم. والله هذول ايمن التليفونات دي تعرف اللي دي ما طولوا معانا، دي صناعة يابانية. اي والله. خلي على حافظ عليها، اقول لك كلام اقعد كده. والله. عمال يخطني هنا عشان ما يعمل لنا ازعاج للاتصالات وكده. أي والله. كده يعمل لي وضع طيران ولا كتلة الشبكة اي حاجة. عملت خطي هنا بس. والله عملت. هنا اقول لك كلام، نحن ما طولنا هو، نحن نشوف الفطور جهز. اي والله يا رح. الفطور ان شاء الله تقول ملح فاصوليا. حول الله تليفونات ما تذكرت. يا ايمن عندك نحن ناكل في الفاصوليا وتليفوناتنا نسيناها في السرير. انا حاجي رجل ما هذا ليه؟ الشيء دي لا نتلفخ انا ولا اي حاجة. والله نفخ ده الكبر. حرامي، ده حرامي. ما في. ده حرامي والله. ده الفقير يومتها والله سرقني. بيكون. اي والله سرقني. بيكون زاد سرقين. ايمن ها؟ والله التليفون دي صناعة يابانية، عوضنا الله كله منك انت، والله كله منك انت. يا سلام عليكم، السلام عليكم. عليكم السلام. انا ما اشرب لي الجبنة ذاك.